السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم جيت نقدم معكم واحد جوج وصفات اللي كيجيو لذاذ. غادي ندوزو نقدمو هنايا كيف ما كتشوفوا الجناح نتاع الدجاج بواحد الطريقه اسيويه تيجيو لذاذين بزاف. ومن بعد غادي نديرو الدنجال واحد الطريقه حتى هي في الفران اللي كتجي زوينه. دابا غادي ندوزو نرقدو الدجاج هو الاول باش ندوزو نشوفوا نشوفوا الدنجال. المهم عندي انا هنايا الجناح نتاع الدجاج جبتهم. المهم حنا تيتباع عندنا الجناح بوحدهم، الفخاد يعني كيتباعوا هكا بوحدهم. قبضتهم وغسلتهم مزيان نقيتهم وصافي. دابا انا غادي ندوز نضيف لهم التوابل. غادي نحتاج لهم واحد المعلقه ديال لاصوص الصوجا، وغادي نحتاج لهم ضرس نتاع الثوم والملحه وشويه نتاع البزار ومعلقه نتاع العسل وواحد المعلقه نتاع عصير الحامض. صافي هادشي اللي فاش غادي نرقدهم. وكذلك شويه نتاع الملحه بود عفوا الثومه بودر، وغادي نخليهم يرقدوا في هادشي. من بعد عاد غادي ندوز نصاوب لهم واحد الدقيق فاش غادي تقلاو اللي فيه المايزينا والدقيق والزنجلان هذاك. من بعد غادي نشوفوه باش ما نخربقكمش. دابا هنا كيف ما كتشوفوا عندي الجناح نتاع الدجاج. غادي ندوز بسم الله باش نحك عليهم واحد الطرس ديال الثومه. تيجيو الصراحه لذاذين بزاف. هاد الطريقه هذه كيجيو بها لذاذ. وغادي ندوز نضيف واحد المعلقه ديال عصير الحامض. عصير الحامض كيفتيهم وتعطيهم حتى ديك الحموضه والملوحه كتجي الحموضه عفوا والحلاوه تتجي زوينه. وغادي نضيف لهم معلقه كذلك ديال لاصوص الصوجا. غادي نضيف لهم شويه تاع الفلفل الاسود يعني الابزار. صافي واحد راس معلقه. وغادي نضيف لهم كما قلت لكم هذا العسل كما كتشوفوا راه العسل. غادي ندوز نضيف لهم كذلك معلقه العسل. حتى ما غندير لهم لا زيت لا حتى شي حاجه، غير هادشي يعني في ديك لاصوص الصوجا وداك العسل وفي الحامض. فاش غادي يطيبنا غادي ندوز نضيف لهم كما قلت لكم شويه الملحه. كما كتعرفوا تنكونوا حاكينهم بالملحه وهذا باش ما تكونش فيها بزاف. وشويه ديال الثومه بودر حتى هي غير واحد شي شويه ماشي بزاف. يعني انا ما كانش ماشي مشكل غادي ندير غير واحد راس المعلقه. الا ما كانش نديرو غير ديك الطريه كيف ما شفتوا. صافي غادي ندوز نخلط هذا الدجاج هذا هكا. المهم الا كان نديروه في الصباح حتى الصباح يعني نوضوا الصباح به نبداو نرقدوه بحال هكا ونخليوه حتى الغدا عاد ندوزو نطيبوه. يعني تيشرب مزيان هاد التوابل هادو اللي درنا داك الحامض ولاصوص الصوجا والعسل كذلك. يعني هاد العسل واخا تشوفوا ديك المعلقه راه في الصراحه تيجي بنين. راه ما تتبانش يعني تقولوا راه غادي يجي حلو بزاف ولا غادي تستغربوا في المذاق. راه تيجي المذاق رائع بعد ما نديروا له بحال هكا. يعني خصو يدار مزيان في هاد الثومه هادي. صافي المهم غادي ندوز انا نخليه هنايا على جنب بيد ما وجدت داك الدنجال اللي غادي نرافق معاه. صافي دابا غادي نخليو بحال هكا كيف ما تشوفوا. ودابا غادي ندوزو نشوفوا الدنجال. المهم عندي الدنجال انا هكا. ملي كتقدو بحال هكا صحيح تديروا الكميه اللي بغيتو ديال الدنجال. كنقبطوه بحال هكا تنقسموه على جوج على هاد الطريقه هذه. وغادي ندوزو نشوفوا. عندي هنايا شرائح ديال الديك الرومي وتقدروا تعوضوهم بالكاشير غير خصكم تقطعوه رقيق. عندي كذلك فصوص الثوم. عندي فرomاج ديال الساندويتش. وعندي هنايا كذلك الفرomاج غادي نقطعو انا. الفلفل الاسود
وغادي نحتاج الزيت والملحه. صافي هادشي اللي كاين. غادي ندوز هنايا في واحد الزيفه، غادي نضيف فيها شويه الملحه، وغادي نضيف فيها كذلك الفلفل الاسود حتى هو واحد نصف معلقه صغيره، يعني على حسب الكميه كيف ما تشوفوا بحال هكا. صافي غادي نضيف له هذه زيت الزيتون، يعني زيت نضيف واحد 2 حتى 3 د المعالق كبار ديال الزيت. صافي وغادي نخليه هنايا. عفوا، وغادي نحك فيه داك الثوم، نسيت غادي نحك فيه حتى هو ديك الثومه. وغادي نحتاج كذلك شويه تاع الفرماج محكوك، يعني غادي ندير له هاد الطريقه هذه، وغادي ندخلو يطيب واحد نص طيبه، ومن بعد غنجبدو ونعاود نضيف ليه الفرماج. صافي غادي نخلط بحال هكا. اكتفيت غير بواحد الفص الثوم مع الحال سخون، ما بغيتش نقوي باش ما تجيش مجهده. دابا كتشوفوا هنايا بعد ما قطعت الباذنجان على جوج بحال هكا، غادي نجي وغادي نبقى نقطعو بحال هكا بلا ما نوصل الموس لتحت، يعني غير داك اللب الفوقاني. صافي وغادي ندير من الجهه الاخرى كذلك، وما نخليش واحد المسافه بيناتهم، يعني ما نخليش يكون غليظ بحال هكا. غادي ندير نفس الطريقه الثانيه، تنجي تنبدا بحال هكا. يعني تنبدلو الطريقه مثلا نتوما كتشوفوا، يعني راه كاع محلول. صافي غادي ندوز انا نكمل الكميه ديال الباذنجان اللي عندي كلها. كيجي الصراحه كيجي لذيذ هاد الطريقه هذه ديال الباذنجان، كتجي لذيذه بزاف. غادي ندوز دابا نضيف له شويه تاع الملح، نحاول انني نحل دوك هادو ونضيف الملح باش ما يجيناش مسوس، ونحاول انني ندخلها بحال هكا ما بين هاد الفلحات هادو. صافي بعد ما قديت داك الدنجال ديالي كامل قطعته ودرت له الملحه، غادي ندوز دابا ناخذ داك الزيت مع البزار والثوم اللي حكينا، وغادي نحاول انني ندهن هذا الدنجال هذا ديالي بحال هكا مزيان، ونحاولوا اننا ندخلوا الشتاء لداخل باش يدخل كذلك الزيت يدخلنا لداخل ويدخلنا حتى الابزار والثوم. هذه الطريقه كيف ما تتشوفوا سهله. غادي نكمل انا الكميه ديالي كامله. صافي بعد ما دهنت الدنجال ديالي كامل، غادي ندوز باش انا نقطع هذا الفرماج هكا الى شرائح حتى هو رقيق.
صافي غادي ندوز هنا ناخد الدنجه. غادي نجيب دوك هنا في هاد سميد الفليحات اللي درنا، غادي ندير هنايا هاد الديك الرومي، وهنا غادي ندير هاد الفرماج اللي حتى هو خصو يكون ضروري يكون مقطع رقيق. ونعاود في الاخرى ندير الديك الرومي كما قلت لكم، تقدروا تعوضوه بالكاشير ولكن تكونوا مقطعين رقيق ما يكونش غليظ. وفي الجهه الاخرى غادي ندير هذا الفرماج، وتقدروا ديروا غير الكاشير وهذا الفرماج الساندويتش. في هذا الجهه هنا غادي ندير هذا، نحاول انني ندخلو صافي. وفي التاليه كاع غادي ندير الفرماج، وغادي ندوز ناخذ واحد البلا اللي غيدخل الفران، لبستو البابي وغادي ندير فيه شويه نتاع الزيت ونحط فيه هاد بحال هكا. غادي نجيب البلا كيف ما كتشوفوا، غادي نحط فيه هاد الدجاج ديالي، ومن بعد غادي ندير واحد الخويط نتاع الزيت غادي يهبط عليه. صافي غادي ندوز نكمل انا الكميه ديالي على نفس الطريقه كيف ما شفتوا. غادي نبدا بلا داند، وانا غادا تنكمل في هاد البنجان تاعي تنكملو وندخلو الفران. صافي المهم انا غادي نكمل ونتلاقاو. صافي بعد ما كملت الكميه نتاعي كيف ما تشوفوا بحال هكا عمرتها، غادي ندوز كما قلت لكم وغندير عليها واحد الخويط ديال زيت الزيتون وغادي ندخلو الفران. غادي يطيب ليا غير واحد نص طيبه يعني، ومن بعد غادي نجبدو وغادي نضيف ليه الفرماج من الفوق، يعني فرماج محكوك. صافي وغادي نقدمه بصحه وراحه، كيجي بصراحه لذيذ بزاف. الا بغيتو تزيدوا فيه شي اعشاب منسمه في ديك الزيت اللي درنا قبيله تقدروا تزيدوه، كيف ما عارفين الباذنجان كيجي زوين الا درنا له شي اعشاب. المهم هذاك الشيء تيبقى على حساب كل واحد. دابا انا غادي ندوز ندخلو الفران ونتلاقاو من بعد فاش نبغي نضيف ليه داك الفرماج. غادي نتلاقاو باش تشوفوا كيفاش غادي نديروا الفرماج وندخلو الفران. صافي بعد ما دخلت داك الباذنجان الفرن، دابا غادي ندوز باش نشوفوا داك التخليطه فاش غادي نغطس داك الجناح نتاع الدجاج ونقليهم. غادي نحتاج الدقيق الفرص، غنحتاج واحد 5 ديال المعالق ديال دقيق الفرص. كما قلت لكم غادي نضيف 5 المعالق ديال دقيق الفرص. غادي ندوز نوربلهم 1 2 3 4 5. وغادي نحتاج 2 معالق كذلك نتاع دقيق المايزينا، يعني دقيق نشا. كنغربل كلشي كيف ما كتعرفوا، حتى الدقيق نشا تيكون مكور. صافي ندوز نغربلهم. صافي بعد ما غربلتهم غادي ندوز بقى نضيف الماء بارد شويه بشويه وغادي نبقى نخلط باش ما نجريش. المهم غادي ندير في الاول واحد شويه هكا كتير وغادي نبقى نخلط. ما خصش هذا الخليط يكون جاري، ما خصوش يكون كذلك قاصح. ملي نشوفوه بحال هكا بدا كيتقل نزيدوا الماء. المهم الدقيق تيبقى على حساب الكميه اللي دايرين ديال دوك الجناح. صافي المهم غادي نخلطو مزيان حتى ما يبقاليش فيه دوك الكريات، يعني خصو يتخلط لنا مزيان. دابا صافي ما غاديش نزيد الماء، غادي نبقى غير هكا كنخلط فيه
نخلطوا انا مزيان حتى ما يبقاو لياش كاع هاد الكريات هادو ديال الفرص. نتوما كتشوفوا كيفاش غادي نستمر في التحراك. صافي بعد ما خلطت داك الدقيق يعني صافي راه ما بقاوليش فيه الكريات كاع. نوريكم هكا عن قرب يعني. بالنسبه للكثافه نتاعو كيف ما قلت لكم ماشي جاري ماشي قاصح بحال هكا. دابا غادي ندوز نضيف ليه واحد 3 د المعالق كبار ديال الزنجان الابيض. الا ما عندكمش الابيض ديروا الاخر ماشي مشكل، المهم ولكن الا كان الابيض حسن. ونضيف شويه الملحه باش ما يكونش مسوس هذا الخليط هذا. واخا ديري الملحه في الدجاج نضيفوا شويه الملحه غير واحد القبيصه بحال هكا صافي. ونعاود نخلط هاد الجنجان هذا مع هذا سميتو صافي. وندوز نخليه على جنب حتى نبغي نقلي دوك الجنيحات ديالي وغادي ندخلهم في هذا الخليط حتى يتلبسوا لي بهذا الخليط. ومن بعد نديرهم في الزيت اللي كتكون يعني الزيت قويه بحال بغينا نطيبوا الفريت. هانتوما نتمنى يكون كيبان لكم دوك الحبيبات نتاع الجنجلان وتشوفوا كذلك الكثافه نتاع هذا الخليط. راه الصراحه تيجي لذيذ بزاف. دابا غادي ندوز للفران نشوف فين وصل الدنجال. صافي بعد ما دزت خرجت داك الدنجال ديالي من الفران هانتوما كتشوفوا كيفاش تيكون مع الطريقه هذه يعني. صافي راه طاب. ندخلوا فيه السكين بحال هكا تيبان لنا راه طاب. كما تنعرفوا الدنجال راه دغيا تيطيب ما تيتعطلش. دابا غادي ندوز ندير له واحد الاضافه. غادي ندير له الفرماج كما قلت لكم هكا فرماج غابي. وغادي نعاود ندخلو الفران غير يذوب هذا الفرماج صافي ونجبدو. صراحه تيجي لذيذ هاد الباذنجان على هاد الطريقه هذه. غادي ندوز انا نضيف له الفرماج كامل صافي. بعد ما كملت لهم كاملين الفرماج دابا غادي ندوز ندخلو الفران يعني. ما غاديش ياخذ معنا دابا الوقت بزاف 5 ديال الدقائق ما غاديش نزيدو عليها غير يذوب لنا الفرماج صافي ونخرجوه. دابا هنا درت الزيت كتسخن نوريكم الطريقه. غادي نجيب واحد الجناح ديال سميتو بحال هكا. غادي نضيفو في هاد الخليط ديال الدقيق والجنجلان اللي صاوبنا بحال هكا. خصو يتلبس لنا مزيان بهذا. نشوفوا ان جميع الاماكن راهم فيهم داك الدقيق. نخليوه يخطر شويه حيت الخليط كيف ما تشوفوا راه ثقيل. ونجيبو نديرو في الزيت غادي في الاول غادي نجهدوا لها حتى تسخن. من بعد ما تسخن غادي نعاودو نقصوا لها باش داك الجناح ديالنا يطيبوا صافي. غادي ندوز ندير واحد اخرى نفس الطريقه بحال هكا ونلبسها هنايا في هذا الخليط بحال هكا صافي. نديرها مباشره في الزيت. الا شفت شي بلاصه ما فيهاش ندير لها صافي. كما قلت لكم الزيت خصها تكون كثيره بحال هكا صافي. ونقصوا لهم ونخليوهم يطيبوا نبقاو نقلبوهم حتى يطيبوا. ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجيو. الصراحه تيجيو لذاذين. المهم خلوني انا نكملهم حتى نتلاقاو ان شاء الله. البنات هما الاطباق ديالنا تشوفوا الشكل النهائي ديالهم كيفاش جاو. لا هذا الدنجال اللي عمرناه بالجمبو بالديك الرومي شرائح الديك الرومي وبالفرماج. ولا كذلك هاد الجناح اللي طيبناهم على هاد الطريقه هذه اللي كيجيو حتى هما لذاذ. وقدمتهم مع شويه نتاع لاصوص اسيويه اللي تتكون على هاد الشكل هذا. صراحه تيجيو زويونين تيجيو لذاذ وتيجيو مقرمشين. واخا تيكونوا هكا راهم تيطيبوا
غادي ندوزو ناخدو وحده باش نشوفو كيفاش تيجيو. كيف ما تتسمعوا يعني تيجيو مقرمشين وطايبين، تيجيو لذاذ بزاف بزاف. يعني الصراحه تيجيو لذاذ، نتمنى تجربوهم ويعجبوكم. كذلك حتى الباذنجان حتى هو تيجي لذيذ وتيطيب. يعني تنبدلوا له شويه الشكل في داك التعمار ديالو، تنطيبوه على هذه الطريقه هذه. تيجي على هذا الشكل كيف ما تتشوفوا الفرماج، وهذا تيجي الصراحه حتى هو تيجي لذيذ بزاف. نتمنى تجربوا هاد جوج وصفات ويعجبوكم، وما تنساوش كيف ديما البنات لي لايك والتعاليق ديالكم اللي كتخليني باش نزيد القدام. وبسلام عليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله. باي باي عليكم.